شوف دريس، ما تبقاش تعيط لي الروفيكس، عيط لي بسميتي. صافي صافي ريان، بلا ما تعصب. صافي هكا مزيان. قول لي، شريتو الخروف ولا باقي؟ باقي. وانتوما؟ شريناه. بصح؟ والله العظيم؟ جبتوه للدار ولا باقي؟ اه جبناه جبناه، راه هو كاين في البالكون. ديني نشوفو عافاك عافاك ريان عافاك. بلاتي تيخرج بابا ونمشيو نشوفوه. شريتوه كبير ولا صغير؟ وكبير كبير بزاف، وقرونو تا هما كبار. عرفتي قداش؟ هكا طوال طوال بزاف. كذاب، ياك داك العام عيطتوه بمعزه، ما عقلتيش؟ ايوا انت قلتي راه داك العام، اما هاد العام بابا شرى لنا خروف كبير كبير بزاف. ايوا يلا نشوفو، يلا ها هو بابا غادي يخرج ونمشيو نشوفو. صافي بلاتي تيخرج عاد نمشيو، حيت هو ما غيبغيش يخليني نوريه لك. صافي واخا. واش فراسك بلي الخروف اللي شرينا تيدوي؟ لا واه كيغني. انت ريان تتبان ليا ماشي هو هذاك اليوم، ياك ما واكل شي حاجة ماشي تاليه. انت غير صبر شوي، غير صبر شوي وغادي تاكد براسك وغادي تشوف كلشي على عينيك. واخا سيدي. اواد السلام عليكم. السلام عمي قدور. كي داير ولدي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله عمي. عيد مبارك سعيد، الله يدخلو عليك ان شاء الله باش ما تتمنى. علينا وعليك ان شاء الله. امضرا شريتو؟ لا باقي. وانتم عمي؟ حتى حنا باقي. ياك قلتي لي ريان شريتو. دريس اسكت ما تقول والو، بابا راه كيخاف من العين، الا عرفني قلت لك غادي يضربني. صافي اسكت اسكت. صافي فهمت فهمت، ولا عليك. دير راسك ما عارف والو، دير راسك ما عارف والو. صافي واخا واخا كون هاني. ايوا عمي. واش تقولوا نتوما هذوك الجوج؟ لا لا ولا عمي والو، كنت نقول خويا ريان بلي هاد العام كاين الغلا وبزاف الناس مساكن لا ما غادي يعيدوا، بقاو فيا. بزاف ولدي، ومولانا عوين مولانا عوين ان شاء الله. والمهم نخليكم، انا غادي للخدمه. يلا الله يعاونكم. واخا عمي الله يعاونك الله يعاونك. اوف الحمد لله. عرفتي دريس كون عرفني قلتها لك كون قتلني عصا. وعرفتي هاد بابا كرايان طلع خطير وبخبيزتو وتيعرف يطمر، والله الا ممثل بارع. يلا دابا تبعني نوريك الخروف. يلا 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 يلا. اش بان لك ادريس؟ ما تقولش لي يا ريان هذا ديالكم. لا ديال الجيران. واش انت تشوفوه وسط دارنا وتتقول لي ديال من؟ ناري كبير بزاف. دوز يديك على عينيك وقول الله يخرجوا بخير وعلى خير. صافي صافي انا عينيا كاع ما خايبين. ناري قول تبارك الله صاحبي. تبارك الله حجاب الله، كل بيضة فيها فلس كل فلس يقول تبارك الله حجاب الله. يا سكتوني شويه، راه ضريتوني في راسي. يلاه بغيت ندير القيلوله منين تسلطوا عليا. شكون دوا؟ راه الخروف. بصح ياك قلت لك تيدوي. لا ما يمكنش ريان. ولا اني مشطبه مع هاد الجوج. لا ما سيروا في حالاتكم، خليوني نضربها بواحد النعيسه. اويلي واش انا تنحلم؟ والله الا تيدوي. دابا تيقتي من شفتي بعينيك؟ والله الا تيقت. اشنو سميتو؟ اشنو سميتو؟ الصراحة ما عرفتش ادريس، ما بغاش يقول لي. اشنو سميتك انت؟ سميتي الخروف السرزي البلدي المغربي الاصيل. واش انت مزوج؟ اي يا سيدي مزوج ووالد. وفين هي مرتك ولادك؟ شتك دخلتي معايا لشي سواق بعاد عليك، دابا نبدا نتحضروك. صافي بارك عليه من الاسئلة، راه تيتعصب دابا يصدقنا طحنا. فراسك ريان انا اول مرة نشوف خروف تيدوي. ايوا انت اللي قبيلة كتبتيني، انت دابا شتي بعينيك وتاكدتي. ايوا يلا قبل ما تجي ماما وتشوفني. يلا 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 خلينا لك الراحة، بسلامه عليك. ماما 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 ماما. اشنو هذاك الجدر؟ عرفتي ريان شراو خروف. حتى حنا راه غادي نشريو، تنتسناو غير باك يمشي للسوق وغادي يجيب لينا حتى حنا احسن خروف. ولا ماما بغيت نقول لك راه شراو خروف كبير. ايوا بصحتهم. ونزيدك واحد الحاجة. اما هي؟ عرفتي خروفهم تيدوي. واش انت تتحماق عليا ولا اش؟ ادوي. والله ماما ما تنكذب عليك. نسرين بنتي نسرين اجي لهنا. نعم ماما. سمعي خوك اشنو تيقول. اش كيقول؟ قال لك لالا الخروف اللي جاب جارتنا فوزيه تيدوي تيدوي مع الناس. واش هاد الهضرة تدخل للعقل ولا لا؟ اويلي انا كاين شي خروف تيدوي. ها انت تتشوفي دابا ما تيقتونيش ياك؟ ياك ماما ما تيحلم وعينيه محلولين. داكشي اللي بان ليا حتى انا. دابا نجيب لكم الدليل. انا كنت عارف ما غاديش تيقوني، حتى انا ما تيقتش في الاول، ولكن فاش شفت بعينيا صافي تصدمت. سير تلعب مع كرانك، راك وليتي تدخل وتخرج في الهضرة هادي، راه ما تكونيش الشمس تاع عمرك. شنو نقول لك، ما عمرك باقي تخرج في تيقيقت. سير ادريس راه بديتي تتهتر تيبان ليا. بقاو دويو، هاني جاي هاني جاي. باينة تيديروا لنا ماما شي حاجة في الماء، داكشي علاش تفربنا. اويلي يا ويلي بقى ليا غير الدري حماق ليا صافي. واش انت اللي هنا؟ قول لي نقول لك بابا العربي اللي تيبيع الخرفان حدانا شحال داير لهم الكيلو؟ العربي هذاك راه تيبيع ب 80 درهم الكيلو. ياك؟ اي يا ودي واش كي غادي يديروا يعيدوا؟ باينة بابا من هاد التنيده هادي ما غاديش يشري الخروف هاد العام، ما غاديش نعيدو. يسكت. اش غادي نشري؟ يقول لي اش غادي نشري، وحنا من تنمشيو للسوق تبدا تسمعي من 5000 درهم للفوق. اش باغيني نشري؟ ادوي، واش انا عندي هاد الفلوس هادو؟ وحنا دابا بابا ما غاديش نعيدو ولا اش؟ عرفتي ما يجيك مليح. انا تيبان ليا غادي نطبق الرؤية اللي شاف سيدنا ابراهيم ان شاء الله. هادشي اللي تيبان ليا هاد العام. اين رؤيا؟ على خو انت ما قاريش الدين ولا اش؟ واش تدوي على القصة ديال سيدنا ابراهيم فاش حلم باللي تيذبح ولده وبغى يطبق الرؤيا؟ اييه فهمتك، ولكن دابا بابا جاب هذاك الشيء دابا ما فهمتش شنو بغيتي تقصد. ولكن قول لي بعدا، واش هو كان باغي يذبح الكبير ولا الصغير؟ لا، راه الكبير اللي تيتذبح باش الصغير يبقى ليه عام نعام سيدي ويربي فيه اللحيمات والشحيمات. اش كتخربق بابا؟ هادشي هذا ماشي تخربيق. واش انت واعي؟ واش بكامل قواك العقلية؟ واش عارف اش تتقول؟ اي عارفه اش تنقول. هذا هو الحل اللي بان ليا. اش من حل بابا؟ اش من حل يهديك الله؟ ياك انت بغيتي تعيد؟ ما بقيتش انا بغيت نعيد. شكون اللي قال لك بغيت نعيد؟ انا ما بقيتش كاع بغيت نعيد. صافي، حنا ما نشريوش اصلا حتى العام الجاي، الا ما كتبش حتى العام اللي مورا، ما كاينش مشكل. لا، قلتي لي بلي باغي تعيد. والله ما بقيت بغيت نعيد. اجي لهنا، ربطك نيت، راه يلاه جبت واحد القنبه. الوالد كل مع الله يكون معاك. اجي لهنا. فين غنمشي؟ فين؟ فين؟ والله الا خلعتو برا. هاد المرة باقي يقول لي نعيد، ما حشم راه. والله الا الخرفان دايرين 5000 درهم لفوق وقال لك باغي عيد، وانا ال salaire ديالي ما تيتزاوجش 3000 درهم. كي بغيت ندير ليها؟ نمشي نشفر؟ وراه هادشي اللي بان ليا. هاد المرة باقي تقول لي بغيتي تعيد ونتفاهم معاك. ريان، قلت للدار باللي الحولي ديالكم تيدوي، حتى واحد فيهم ما تيقني. اش قالوا لك ادريس؟ تسحبوني حماقيت. ايوا صافي، خليهم على خاطرهم، وانا بغيتهم يتيقوني. واش بغيتيني ندير لك انا؟ يلا نديو لهم الخروف يشوفوا ونردوه دغيا. واش انت حمق ولا هرب لينا؟ راه هذاك الخروف داصر واحد الداصر منه ما كاين. لا لا، ربطوه مزيان، كون هاني. لا لا لا، ما يمكنش ليا ادريس. عرفتي لا هرب راه بابا غادي يقتلني. عافاك عافاك ريان، عافاك. ولا ادريس، لا هي لا. اجي بعدا، فراسك واحد الحاجه؟ لا، اشنو؟ طلعت بغيت نطلع على الخروف لقيتو تيغني. ويلي، والله العظيم. ناري، هاد الحولي عندكم خطير. خاصك تسول ليا باباك منين شراه باش نقولها لبابا وتا هو يشري بحالو. ما عرفتش، تيجي بابا ونسولو لك، ولا قال لي البلاصة سيروا حتى نتوما شريو من البلاصة اللي شرينا منها باش نتوما يكون عندكم خروف تيدوي. صافي، عندك تنسى. يلا يلا، نمشيو نشوفوه تيغني. يلا يلا يلا. المراة المراة، امالك الراجل؟ اش دايرة الغدا؟ دايرة الرفيسه. بصح؟ بصح. ايوا اتينا بها، اش تتسناي؟ ما حشمتي ما راعيتي هذاك وجهك ولا كفاك، مخلي لي 20 درهم وباغي الرفيسه. كي درتي ليها؟ واش دايرة بالسلامة والعافيه؟ من الصباح انت مخشيه في هذيك الكوزينه. دايرة الترده، عاوتاني الترده. هادشي اللي عطا الله. اجي بعدا، شتك باقي ما بغيتي تشري الحولي، اش تتسنى؟ راه كاين الغلا في السوق المرا، انا تنتسنى تيهبط الثمن عاد نمشي نتقدى. امتى تيفوت العيد؟ راه باقا 3 ايام من العيد، بلا ما تزربيني. هاني قلت لك كاع الرجالة صحاباتي شراو ليهم، بقيتي انت ما عرفتكش اش تتسنى. صافي، دابا نشريو، دابا نشريو، وحنا غادي نشوفو. سيري سيري، حطي لينا ديك الترده، اللهم هي ولا والو، راه قتلنا الجوع. واش بغيتي تحمقني؟ راه غادي نبدا نغوت تسمعوني الجيران. واش انت مخلي لي 20 درهم وبغيتي الدجاج محمر؟ راه المعيشة غلات. صافي، دوي بشوي دوي بشوي المرا، كاع الناس تيسمعوا شويتينا. مالك ومال هادشي هذا كامل؟ خليهم نيت يسمعوا باش يعرفوا حقيقتك. سيري المرا، بدلي ساعة بخرى ونعلي الشيطان. سيري بدلي ساعة بخرى. ايوا راني غاده. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هند صاحبتي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، وانتي؟ والله الا بخير وعلى خير. قولي لي، وجدتي شي حاجة للعيد ولا والو؟ درت واحد القفطان شهوة منه، وانتي مدرا شنو درتي؟ هاي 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 هاي، عصرتي عليا الزيت. ناري اختي، شافني ربي وملوكو ما شافني وجهك بحنوكو. ومالي انا غادي نضربك بالعين؟ انت يا صاحبتي راه عينيك خايبين، مجرباهم. ويلي، غادي نحسدك على قفطان؟ واش انت حمقى ولا مالك؟ ايوا ما نعرف. المهم قولي لي، انت خيطتي شي حاجة؟ وبصراحة باقي ما عنديش الفلوس. وانت ديما تتشكي بالعدم. والله صاحبتي ما تنكذب عليك، بابا باقي ما عطاني والو. الشكا والجوع والبكا بلا دموع. وبركة من القوافي، راه كاع بنات مراكش. دابا ندير لك الفضيحة بالقراقش. ايوا اختي، قلت لك ها اللي كاين، وفي الحقيقة الا بيجي عندك ندمتيني. مالك تقلقتي؟ وانت من الصباح انت تحشي ليا في الهضرة وتقولي لي مالك تقلقتي. اصافي، حتى انت راهي تنضحك معاك. مالك قشابتك ما واسعاش؟ ما تضحكيش معايا، راه اللي زين زين واخا يبيع البيض قدام الوزين. اقطوط، ونسيت ما قلتلكش، قبيلة دزت من حدا الحولي وانا نلقاه جالس يغني. اش جالس يغني هلا فوزيه؟ تيغني داك التيسك تاع زطم ما طبط زطم ما طبط، يا ودي بركة ما كان غير تجغلط. هذاك الحولي راه خطير، خليه يغني مع راساتو خليه. والله الا قضيتي كوني ما ذبحناش وخليناه مونسنا. وباش غادي نعيدو؟ نعيدو بريان، ها هو تبارك الله راه مهبر. كيفاش؟ كيف سمعتي يا ولدي ريان؟ لا ماما، لا لا. علاش؟ لا لا لا، راهي تنضحكوا معاه. يا رد بركة من اللبسه، راهي تنضحكوا معاك، ما كنت على سبه. صافي، اسكت اسكت يا ولدي، عيش شادين فيه. واش انا حمقى نذبح ولدي؟ واش انا شحال عندي منك؟ شحال؟ ها؟ بصح. ما تخاف ما تحشم. صافي خلعتوني، صحابكم غادي تذبحوني وتاكلوني. المراة لا باقيش تحكي معاه الضحكة، الضحك راه خايب. تفرقي على الدري شوي، وراه عرفتي على سبع عندنا الدري، ماشي شي واحد اللي قشابته واسعة. صافي ضحكنا معاه حتى انت الراجل. المهم انا غادي نمشي للكوزينه نكمل الغدا. وشوف كي دير المحجوب، شوف كي دير المحجوب وعتق خوك، راه العيد هذا. واللي عندي راه قلت لك السي بوشعيب، هذا العام راه الخرفان غاليين تبارك الله، ما عندي ما ندير لك. دير معايا اخويا الكريدي. لا لا الكريدي ما بقيتش تنديرو شحال هادي، وانا دابا نخلي موالين الدار بلا عيد ولا اش. غادي ندير معاك واحد الحل، غادي نعطيك واحد الخريف صغيور عندي تعيد به، ومورا العيد ردوا ليا ما تذبحوش. كي بغيت ندير ليه؟ دبر راسك، هذاك الشيء تيبقى لك، انا هذا الشيء اللي نقدر ندير معاك. دابا ما كاينش شي حل اخر والو. وتقول هذا الشيء كامل اللي تتشوف فيه كله مبيع. كش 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 ليه كش ليه. واخا سيدي واخا، راه ليا دابا نديه تنشوف كيفاش غادي نديرو. صافي وسير هز هذاك الصغيور راه هو مورا العيد جيبوا لي السي بوشعيب. ايوا شنو. والمهم شكرا السي المحجوب وطلع ليا في راسك. يلا الله يسر الامور. انا غادي نديه دابا، نديه فوق الموتور صغيور ما يحتاج لا هوندا لا والو. ماما ماما ماما، فين هو بابا؟ شتو باقي كاع ما جا. اسكت شوية دابا يجي. سمعي سمعي، سمعت التبعبيع، يقدر بابا لا جا وجاب الحولي. باينة هو ولدي. زيد. زيد. اواد السلام عليكم. ايوا كي جاكم الحولي؟ على سلامتك السي بوشعيب. ايوا ورينا الخروف. مالكم شفتكم بحال مصدومين؟ ها هو الخروف، هلا مزيناتو. بابا شفتك شريتي لينا اصغر خروف في الدريبه. هذا ماما الا ذبحوه غادي يعذبهم الله. ماما حشومه عليك، قلتي لي بابا غادي يجيب لينا خروف كبير، دابا كاع الدراري صحابي غادي يضحكوا عليا في الدريبه. حتى انا بحالك راه تصدمت. اش هاد الشيء هذا الراجل هذا اللي ذبحناه راه غادي نديو فيه الذنوب، ما غاديش نديو فيه لاجر. اسكتي يا المراة، انا غادي نعطيه الحساب هاد اليومين هادي غادي يولي قدو قد الجمل. اش من الحساويلي؟ انا اللي عارفه المراة، لما هي سكتي انت ما عارفه والو. شوفي الفنيكي، شوفي كي مفنكش. ويلي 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 ويلي، كاع ما شفتو كاع ما تيبان كل ما قالها ليا. اختي خديتيش اش هاد الوليد باش بغيتي تعيدي؟ راه دا راه حرام تذبحيه مسكين باقي صغيور. هذا راه هي ولدو، باقي غادي نجيبو باه ونجيبو امو. باينة كوني تحشمي كوني. اش بالك انت اصلا تديري هنا واش جابك هنا؟ سيري قبلي دارك سيري ولا ما عندك ما يدار. انا غادا وغادي نضرب لك الطرف الحومه، ما نخلي لمن نقولها. هادشي اللي حاضيه هي تبرقيك، عطية 10 لبس. ومالك ما رضيتيش حيت شرينا خروف كبر منكم؟ سيري في حالك فوزيه قبل ما ندير فيك يديا. سيري سيري وانت باغا فين تبردي سمك، عاني مشيت. واني سري واش هذا خروف غادي قدكم؟ هي قولي لي. ها هي بدات تاني. هذا راه غادي تلقاو فيه جوج قتبان ما يفوتهمش، وانت شغلك هند. والمهم الا ما كليتيش جي عندي نخلي لك قتيب، لا تبقاي بلاش. ضحكتي فينا بابا اللي سوا واللي ما يسواش. يلا هاني مشيت هاني مشيت. ويتك ويتك ويتك، والله الا خريف فنيكيش بحال شي نونوس. كلشي عرفنا شرينا خريف. ماما عندك الحق، انا كاع ما غادي نخرج حيت غادي يبقاو يضحكوا عليا تيفوت العيد. ووليداتي عافاكم سمعوني وفهموا باباكم، حتى انا راه ما كرهتش نجيب لكم خروف كبير ويكونوا قرونو بحال هكا كبار وتفرحوا به، ولكن اش غادي ندير؟ راه الشناقه غلاو علينا السوق، الله غالب، حسبي الله ونعم الوكيل. ما تفكروش للدرويش، راه قال لك واحد المثل لبس قدك يواتيك، وحنا راه مشينا على قد فلوسنا. راه كون عندي حتى انا راه ما غاديش نبخل عليكم وغادي نفرحكم بشي كبيش اللي يليق بكم، ولكن ما عندي ما ندير. صبروا معايا، هذا مكتوب الله، اللهم هكا ولا والو. واش نمشي نشفر؟ واش نمشي نشفر وليداتي؟ هذاك الشيء اللي كاين، هذاك الشيء اللي كاين. سمعوني بابا راه عنده الصح في كاع هادشي اللي قال. صافي بابا حنا راضيين به. صافي راجلي بوشعيب، صافي راجلي بوشعيب، قطعتي ليا في قلبي. انا راه نبيع الدار ونسكن في قاع الدار على قبلك. بصح؟ ويلي على بصح، راهي تنضحك معاك. اش غنبيعو؟ ما عندنا ما نبيعو، ريح الارض. عيب عليك المراة، عيب عليك. دريس كون مشيتي تشارك في ستار اكاديمي. عرفتي اش ديروا دابا؟ عطيو الماكلة للخروف، عطيو اميها وعطيو الشعير باش يسمان شوية هاد اليومين. صافي كون انا بابا، انا غادي نمشي نعطيه الماكلة والماء. بابا بابا راني وكلت الخروف وعطيتو الماء ودابا راه جالس يرتاح مع راساتو. الله يرضي عليك وليدي حمزة. صافي طفي معاك الضو باش نيت نعسو حتى الغدا ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير. واخا بابا دابا نطفي الضو، يلا تصبح على خير بسلامه. بوشعيب مسكين معيد بخروف صغير، انا بينينا خاصني نعتقو. حيت كنعاوني في بزاف ديال الحوايج. شوف انت غادي نديك معايا. ما تخافش ما تخافش، غادي نديك معايا وما غاديش يذبحوك هاد العام حتى تكبر شويه. شت، ما تبقاش تبعبع باش ما يسمعناش بوشعيب. شوف بيك لو بيك بينينا بين يديك، حيد لي هاد الحولي الصغير وجيب لي حولي كبير. ها دابا مزيان، انت غادي تبقى هنا، غادي يعيد بيك بوشعيب. كيفاش بوشعيب؟ ما تدويش ما تدويش، ما خصهمش يعرفوك تتهضر، عندك تزلق لك شي كلمه. صافي واخا كون هاني. ما تقولش لهم بنينا اللي جاب لي، انا قلت لك ما خصهمش يعرفوا شكون اللي دار هذا الشيء هذا. انا بغيت ندير الخير وما يعاق به حتى شي واحد، صافي ما يسيق لي الخبر حتى شي واحد. يلا نمشي، زيد انت، زيد يلا، زيد برك نتباكل.